من المستحيل أن يذهب لغيرك شيء قد كتبه الله لك، فاطمئن، لا تحسد، لا تحقد، وعش بقلب أبيض نقي ونية صافية، وكن مع الله يكون الله معك. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك لي من رزق فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق سيأتي به الله العظيم